أعزائي، أشكر أبو مالك على تنبيهه لي عن كيفية مسك الفراخ، لأن من قبل كنت ماسكه من رقبته. يعني يمكن إذا المربي هاوي يعني مبتدئ يمكن يمسك الفرخ بشكل خاطئ ويسبب في أذية الفرخ لا سمح الله. عندما أمسك الفرخ أنا أمسكه بهذا الشكل كما تلاحظون. يعني استعمل الأصابع الأربعة كلهم، ما استعمل فقط الأصبع، هاي الإصبعين. استعمل كما تلاحظون، لا يحصل أي شيء إذا مسكنا الفرخ بهذا الشكل. يعني كما تلاحظون أنا لا استعمل أي ضغط على الرقبة، فقط أخليها بشكل حتى لا تقع الفرخ بين إيدي، واستعمل إيدي اليمنى الآن. كما تلاحظون أنا أمسكه بهذا الشكل، وأصبعي من وراء كما تلاحظون بهذا الشكل، أمسكها بهذا الشكل كما تلاحظون. يعني أنا كما تلاحظون الآن يعني ما استعمل أي قوة أو أي ضغط على الرقبة، فقط أمسكها بشكل حتى الفرخ لا يستطيع أن يتحرك بهذا الشكل كما تلاحظون. حتى نصورها أو نستعمل نمسكها نطلعها الآخر أيضا. مثل هذا الفرخ إذا مسكته بهذا الشكل أنت تشوفها يعني أنا ماسكها من رقبته، بس أنا ماسكها من الجهة اليسرى من البطن أو الصدر، والأصبع الآخر أيضا على الرقبة أو على الأكتاف. شوف بهذا الشكل. يعني أنا استعمل الأصابع 3 الآن، يعني كما تلاحظون، وما استعمل أي ضغط على الرقبة بأي شكل من الأشكال كما تلاحظون، وهكذا. وأشكركم وأشكر أبو مالك على تنبيهي على هذه النقطة المهمة حتى لا نقع في أي خطأ في إمساك الفراخ. وشكرا.